من الآخر توضيح بسيط لإصابة إمام عاشور والناس اللي شمتانة والناس اللي فرحانة والكلام ده كله اللي بيدور. بص يا نجم مصر، القصة وما فيها إن جمهور الزمالك زعلان إن إمام عاشور سابهم بعد ما كان بيقول انتماء ومش انتماء والكلام ده وحب النادي ومش حب النادي، وادالهم وعود كتير إنه لو احترف مش هيلعب في نادي في مصر غير نادي الزمالك. كلام سليم، كل ده حصل بالفعل. نيجي بقى للإصابة والناس اللي شمتانة إن إمام عاشور اتصاب. أولا مفيش حد بيفرح أو بيشمت في حد مصاب أو مريض، بس كل القصة وما فيها إن نادي الزمالك وجمهوره مبسوط إن إمام مش هيلعب مع الأهلي، مش مبسوط إن هو مصاب. مبسوط إن النادي الأهلي يبقى حارب علشان صفقة واتصاب، إن النادي الأهلي حارب وكسب صفقة من نادي الزمالك وما لعبش. بس من وجهة نظري بقى لازم أفهم جمهور الزمالك نقطة بسيطة، بس لازم يكون هو فاهمها وواعي بيها. أي نادي في مصر بيروح نادي الأهلي مش عشان فلوس ولا علشان جمهور ولا الكلام ده كله. أي لاعب في مصر مهما يلعب ومهما يطول عمره في الملعب ما بياخدش أي حاجة غير البطولات والإنجازات اللي بيعملها. فإمام عاشور لما الناس اتكلمت معاه، لما خد رأي أصحابه والأقارب منه، لقى إن هي فرصته الوحيدة إن هو الراجل يعمل إنجازات وبطولات تذكر له في التاريخ. محدش هيقدر يعمل الكلام ده إلا مع النادي الأهلي. عشان كده الراجل رشح النادي الأهلي، حتى لو إمام عاشور كان احترف بره، حتى لو إمام عاشور كان كسر الدنيا بره، كان برضه النتيجة لازم يلعب في الأهلي عشان ياخد بطولات. لو هنقارن الدوري المصري بطولة، الدوري الإنجليزي بطولة، الدوري الألماني، الدوري الفرنسي، الدوري الأسباني بطولة. فلما أنت تاخد دوري، خدت دوري في إنجازاتك، خدت كاس في إنجازاتك، خدت دوري أبطال أفريقيا زيه زي دوري أبطال أوروبا بالظبط. فلما اللاعب ياخد بطولة، الراجل اتحسبت له والراجل كسب بطولة. مش كسب بقى حب النادي ولا كسب حب الجماهير ولا الكلام ده. الجمهور بينسى أي لاعب، النادي بينسى أي لاعب، وبما فيهم لعيبة لعبت وعشان غلطة صغيرة النادي بينساها بجمهوره. أندية كتير عشان غلطة اللاعب بيتنسى، فوارد اللاعب يغلط بس مش وارد اللاعب يجيب بطولة واثنين وثلاثة ويتكتبوا في إنجازاته. جمهور الزمالك، سلام عليكم.